عسلامة عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير ونعمة وانتم تتفرجوا في اليوم. قبل ما نبداو في فيديونا لليوم، ما تنسونيش باش تشتركوا في القناة وتعملوا j'aime وال commentaire. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير ونعمة يا ربي. كالعادة جيتكم اليوم بفيديو جديد في الصالة وشوية في الكوجينة هكاكا. كالعادة باش نفض قلت لكم الصالة من كل شيء، يعني باش نفضها من الغبرة، الكوانات الكل، ونمسح الغبرة ونعملها كنسة ومسحة باهية. شنو احوالكم؟ اليوم الحق ما صورتش معكم الدار الكل، juste شوية الكوجينة، والكوجينة انا ما صورتهاش الكل على خاطر نرفزني ال support، donc الحقيقة صورت طريف من الاول وفي الاخر هكا هو. لكن عملت معاكم recette. هي الحقيقة الفيديو متاع recette قديم شوي، يعني presque من اول هكاكا رمضان هكاكا، مستانسة قلت مستانسة وفي بالي باش نحطو، يعني في كل فيديو باش نهبطو في بالي باش نحطو، لكن ما يكتبش. voilà هاو كتب في الفيديو اليوم هكا هاو. قلت لكم من هنا جيت باش ننفض الصالة بالكدا، حسيت فيها غبرة، وبالرغم راهو كل يوم يعني ننفضوها والكل، لكن الغبرة يوميا يوميا يوميا. حاسيلو باش نكمل الجرية هذيا ونمشي لل coin هذا زاده، وباش نكنس الزربية ونمسح الغبرة ونمسح نعدي مسحة على الصالة. هي راني عديت على الدار الكل راهي المسحة، اما ما صورتش معاكم، هاني قلت لكم شوية الصالة وشوية الكوجينة اكاها. البيوت لا هكاها. وحاسيلو اما راهو بصراحة عملت البلارات، قلت البلارات استغفر الله، عملت الشبابك مسحتهم الكل ونفضتهم الغبرة والكل. ما نعرفش كيفاش في المونتاج تقص لي ال séquence هذيكا، ما نعرفش كيفاش. حاسيلو ميساش. المرة الجاية نحاول ننتبه أكثر. أنا الحق زربت شوية في المونتاج، قلت تمشيش نخلط نهبطو يعني بعد شقان الفطر والكل، يا اخي ما كتبش، donc باش نهبطهولكم الصباح نهار الجمعة الصباح، خاطر انا صورته نهار هذا بنهار الخميس، باش نهبطهولكم نهار الجمعة ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله ينال استحسانكم. هكا ولا هنا جيت كالعادة باش نكنس الزربية وباش نكنس تحت الصالة ونمشي للغبرة وهكا. باش نهز لهنا، انا راني لهنا كنت على اساس باش نهز الزربية الكل ننفضها، لكن بخلت الحقيقة هكا هو. donc قلت déjà هي نظيفة، واصلا ان شاء الله نهار السبت نهار الاحد الله اعلم باش نبدا كيكا ننظف تنظيفات العيد، باش نعاودو نعملو مسحة باهية للدار نعاود الثريات يمكنش والبلارات اكيد اكيد. حاسيلو باش نعاودهم باش تقعد لنا نظيفة كيف ما في رمضان. في رمضان déjà ما عملتش حاجات كبار كبار، يعني حاجات متاع كل يوم هكا هو، يعني ما عملتش ال ménage الكبير ولا ال ménage اللي تعب، لا بالعكس. والحق الدار قاعدة نظيفة، خاطر الدار اذا تركنها نظاف الوسط ميكيدش، الوسط يعني مسحة خفيفة ينظف وفيسع ما تظهر، مادام تراكن نظاف مادام هكا. ولا هنا جيت نمسح في الغبرة، لمعتها بال produit متاع اللوح، حق محلاه هذي نستعملو فيها توا عنا قداش تهبل. هما فما زوز حق من عشني اسمها الثانية ما تعجبنيش، هذه اكثر وحدة تعجبني، تلمع اللوح يعني بحق محلاها على الاخر. هكا باش نكمل نمسح الغبرة من اللوطة والكل. ومن بعديك باش ننفض التابيات، tapis صغيرة اللي تحت ال vase و tapis اللي على باب الكوجينة نقول انا. واكيد التابيات الاخرين متاع البيوت، غير انا قلت لكم ما صورتش على غالب. اول حاجة نرفزني ال support متاع التليفون، وثاني حاجة تليفوني تاع charge مع التصوير والكل، donc فيسع ما يتيح charge. يعني انا ريت نهار كي نصور فيديو ما نستعملش تليفون نهار كامل، puisque نعمل مونتاج في نهارو والكل، donc التليفون فيسع ما يتيح charge، نخليه عاد يتشارج هكا. هذاك علاش الحق ما كملتش صورت معاكم. هاني قلت لكم اول حاجة ال charge، وثاني حاجة ال support متاع التليفون نرفزني شوي. اصلا اليوم كليلي تيحه صدرو ربي والله تيحه، على انا على قد ما ندور في الدار على قد ما نقول يا ربي الحمد لله على لطفك، يا ربي الحمد لله. والله عرفت شعره ما يتيح في السطل حاشاكم متاع المسحان، يعني شعره والله العظيم كليتها فجعة ليه فجعة. حاسي لو كملت لهنا الغبرة هبط للطاقة ذي، الطاقة ذي ديما منرفزني و نعرفش علاش ينرفزني هو ولا محال. هكا باش نكمل لهنا الفيديو متاع اليوم الحق مش طويل برشا، حاولت نقص فيه le maximum باش ما يرزنش عليكم هكا، باش تكملوه للكل، باش تكملوه الكل. هكا هم صحت غبرة ال vase، وباش نهز ال tapis هذايا زادا ننفضها. وكنست تحت ال vase والكل، باش نلم حاشاكم الغبرة ونمسح الباب بتاع الدار. راني مسحته من، يعني مسحته من برا وزدت مسحته من داخل، غير من برا ما صورتش. هكا ها. وعلى فكرة لو البنات عندي زوز، واحدة متاع غبرة، واحدة متاع غبرة والأخرى نعمل بها مثلا produit متاع، يعني نعمل بها ال couche الثانية كي نعمل produit نعمل بها، يعني مش واحدة بركة نعمل بها غبرة ونزيد نعمل بها بال produit والكل، لا لا. وكيت التلفزة ديما نمسحها بشوليقة عادية، يعني شايحة ما فيها حتى شي، خاطر تتهلك التلفزة كي نعملوها بالاجاكس ولا بال produit هكاكا تتهلك. حاصيلو كملت لهنا مسحت، لا مازلت كملت juste ال coin هذا باش من بعد ال vase خاف لا يطيح، باش نبعدو وبعديك نمشي نمسح الصالة. الصالة مسحتها راهو ذي يمكن ثاني مرة حاجة هكا نمسحها، غير قصيت حسيتها طويلة برشا donc قصيت مسحتها بالكدا بالكدا بالكدا. هكا هاو باش نكمل لهنا. وزاده باش نحل كالعادة قدام الباب زاده نمسح. هو النهار هذا جات ال femme de ménage سيقطو البلاص، donc يعني ما نجمش، مش ما نجمش، ما عنديش علاش باش نمسح يعني قدام الباب الكل، هكا juste على فم الباب نمسحت هكا هاو. بعدك شديت كالعادة خيشة نص شياح نقول انا، عملت عليها زربية على الغبرة ولا حاجة. وباش نرجع لهنا الصالة، باش نرجعها، باش نرجع الجريري والكوسانات والكل، ونهبط الطاولة وهكا هو نتعداو للكوجينة. حق الكوجينة فوضى كيكة، يعني ما فيهاش كلي فوضى فوضى. باش تسألوني على ال micro-ondes شبيك حطيتها غاديك، مازالك خذيناها جديد ال micro-ondes هذيا. donc ال support اللي كانت فوق ال micro-ondes الاخرى صغير، وهذه ال micro-ondes هذه جديدة كبيرة. donc شنو باش نعملو؟ باش نزيدو ننقبو في الحيط، باش نوسعو حاسيلو في ال support باش ينجم يجي قدو. ان شاء الله قريب تو نعملها، تو يعملها بابا والكل. حاسيلو باش نكمل لهنا نغسل الماعون، ماعون السحور ما فماش برشا ماعون، juste ماعون السحور. Déjà الغاز نظيف، donc الغاز عديت عليه مسحة كهو، يعني ما يستاهلش نحك ولا حاجة لين حق نظيف. وهاني قلت لكم عديت عليها مسحة، غير تنرفزت كيفاش كي تحلي التليفون نرفزت. هون راهو النهار هذا عملت فيه برشا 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 حاجات، يعني نظمت فيه المنشر، لمت فيه البيوت، حسيلو نهار طويل على الاخر، غير ما انا غلط ما نجمتش نصور. هكا هو جيت قلت لكم لهنا للغاز، اكيد راني مسحت ال partie الاخرى، غير ما نعرفش علاش ما تصورتش. باش نمسح زاده من هنا، وباش نمسح زاده الحيط اللي بحذا حكوك الفاحات هذاك قريب يعني للغاز الكل. Donc ديما حسيلو كملت لهنا الفيديو. ولهنا جينا لل recette متاع ال barquettes. باهي ال barquettes تستحق 3 عظم مسموط وحارة عظم عادية وحكة crème fraîche وجبن râpé و3 طوابع جبن عاديين مثلثات ورش صغيرة ملح. هكا هو هذه هي وصفة ال barquettes، سهلة ماهلة وتزينوها باللي تحبوا. نحنا حطينا فوقها زيتون وفلفل بالعبيد. ولهنا نكون وصلت بكم لاخر فيديو، ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله ينال استحسانكم يا ربي. ما تنسونيش في ال j'aime وال commentaire. على خير وبسلامه، bye bye.